مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في ليديليست دو شهرزاد. اليوم ان شاء الله جو في vous présenter une bonne recette تاع لي بريوش. alors نقولوا بسم الله المقادير تاعنا. الحليب لازم يكون دافي، هذه لا بروميير دي شوز. alors عندنا كاس حليب دافي، عندنا مغرف كبيره تاع خميره الخبز، عندنا 3 مغارف كبار نتاع لو سكر، عندي تانيك لا فاني، وعندي زاس دون اورانج، عندي ان بو د ياغورت، ان بلون دوف، 25 غرام دو بور، 25 غرام دو بور نخليهم في الاخر، وعندي لا فارين. دوك نسيي نقيس لكم لهنايا في العجينه تاعي شحال تسقملي من الكاس تاع لا فارين. الوغ نحط الكاس تاع الحليب اللوناني، نزيد خميره تاع الخبز، مغرف كبيره تاع خميره الخبز، عندي لهنايا في الاول نحط مغرف تاع لو سكر على جال الخميره، ومن بعد نكمل بقيه السكر تاعي، نخلط لهنايا بالفوي تاعي دو سات فاصون. جو راجوت نزيد مون بو د ياغورت ناتور، نحط الياغورت ناتور تاعي، ونزيد ايضا نخلط بالفوي تاعي. فوالا دو سات فاصون. جو راجوت ما فاني، نزيد بلا فاني تاعي، نزيد القشور تاع التشينا، لو زاس دون اورانج، ونكمل بقيه السكر اللي كانت عندي. راني نستعمل جوسكا ماتنو، راني نستعمل كلش بالفوي، نخلط بالفوي، ما نزيد نلحق لا فارين ونخلطها بالفوي حتى مع الاخر باش نستعمل يدي. لهنايا جي راجوتي البيض تاعي، لو بلون دوف تاعي جلي راجوتي، ولهنا نبدا نلم بلا فارين. نسي نقيس لكم شحال تخملي من الفارينه، باسكو كل وحده ولا لا فارين تاعها. كاينه اون فارين كي ابسورب، كاين اون فارين كي نابسورب با بوكو. دونك نتوما عندكم هي ميزانكم، دوك تشوفوا القوام تاع العجينه تاعي كيفاش حتكون. انا حطيت لهنايا الكاس الاولاني تاع لا فارين، ونقعد اوسي نخلط بالفويه. نزيد الكاس الثاني تاع الفرينه، فوالا دو سات فاصون. البنات سيو زاز تاع التشينا حطوه في العجينه تاعكم، نجي واحد لا فريشور، يل دون اون سيغتان فريشور تري تري بون لي بريوش تاعنا، وسورتو انا في لا بيريود تاع التشينا هذيك هي. لهنايا نزيد الكاس الثالث، ولهنايا نسيت القصه تاع الملح تاعي، درت انا نص مغرفه تاع الملح باش ما تجينيش العجينه تاعنا كسامطه بلا ملح. فوالا، ونبدا نخلط بيدي، نلم العجينه تاعي ونعجنها شويه، من بعد نحط الزبده لي 25 غرام تاع لا مارغرين تاعي. انا استعملت لا مارغرين، ما استعملتش الزبده. لهنايا البنات بعد ما حطيت 3 كيسان تاع فرينه راح نزيد 1 كويير تاع لا فارين. صافي هذا العجينه كاع واش سقمت لي 3 كيسان تاع الفرينه بلس 1 كويير كبيره نتاع لا فارين. لهنايا نحط لي 25 غرام نتاع لا مارغرين باش تجي تجي مالسه العجينه تاعنا، تجي حنينه، وتجي اون بلس حنينه في اليد، وتجي اون بلس طريه، و سا دون ان بون غو تانيك ماغري تو، سا دون ان بون غو. لهنا نعجنها قسما، ندخل الزبده تاعي بلوتو لا مارغرين تاعي ندخلها، نعجنها ندخلها داخل العجينه، ونخليها لهنا، نخليها تخمر. نغطيها بالبابي سيلوفان تاعي، لو بابي فيلم ولا بابي ترونسبارون كيما تحبوا تقولوه.
بعد ما نقيت الغيسيبيون تاعي حطيت العجينه. جو في كالكو ترو بلو كوتو لهنايا، ندير تخبات صغار هكذا بالموس. علاه باش ما تجينيش هذيك الريحه تاع الخميره في العجينه تاعي، تخمر بعقلها. لا نخليها بوندون 30 مينوت حتى لساعه، تقدروا كيما تحبوا. هاي ليك بعد ما خمرت العجينه تاعي، دوكا نبدا نلوز فيها. جلا ديغاز مع الاول، جلا ديغاز هكذا نحي لها النفس تاعها مع الاول. ونلوزها كي المسمن ولا كي لاباط تاع المسمن ولا لاباط تاع المحاجب تاعنا. لهنا نحط يدي شويه زيت في يدي باش ما تلصقليش العجينه، باسكو طريه العجينه وتتلصق شويه في اليد. نلوزها ونشكلها كريات. اذا حبيتو توزنوهم، اذا حبيتو ديروا الشكل اللي تحبوه. ليسونسيال العجينه تاعنا تكون مليحه طريه وبنينه. دونك لهنايا راح ندير كلكو زون، راح نديرها ب ناتور هكذا، ما نحط فيها حتى حاجه. والاخرين نحط لهم شويه لاباطا تارتيني. شوفوا هادو الاولانيين لازم شوفوا العجينه كيفاش تلصق في اليد وتجي خفيفه. وما تنساوش البنات اوسي، كل ما تجي العجينه تاعكم طريه كل ما تجي خفيفه العجينه تاعكم. لي بريوش تاعكم البريوش تاعكم يجي خفيف ومقطن. الوغ لهنايا راني نسقم في لي بول تاوعي كيما قلت لكم البنات، تقدروا ديروهم تقدروا ميم تحطوهم هكذا كريات تحطوهم دون زامول وتجيكم كي النحله، كي خليه النحله اوسي تانيك سي تري بو. بهذه الطريقه نشكلهم بهذه الطريقه. نزيد شويه زيت في يدي. ولهنايا حطيت لاباطا تارتيني تاعي. شوفوا كيفاش راني ندير باش نحط. حطيت شويه زيت في يدي ونحط ان بو دو شوكولا تارتيني ونغلقها بيدي اوسي، غير بالسباتيا من الفوق، مي نغلقها مليح باش ما تسليش هذيك الشوكولا. فوالا البنات دو سيت فاصون. ونعاود نسي نشكلها كوريا اوسي اون بول. نحطها دو كوتي. لهنا يدي ما بانش في الصوره مي كوميم نشوف الطريقه. نحط شويه زيت في يدي، قلت لكم تلصق بزاف في اليد. نعمرها بلا باتا تارتيني، شوكولا تارتيني. Voilà, de cette façon. Je la forme une boule. بهذه الطريقة ونحطها. شوفوا البنات لهنايا، هذه هي الكمية اللي خرجت لي تاع لي بريغاش تاعي. اذا حبيتوا تضاعفوا الكميات ضاعفوها، يا با بروبليم، ضاعفوا في المقادير، يا با بروبليم. مي انا هذه سا مسوفي. لهنايا جو في لوي فير اون دورور. هادو لي بول تاعي راح ندير لهم اون دورور. لا دورور تاعي شتو داك البلون دوف، خليت البلون دوف اللي استعملته في العجينه، خبيت لو جون دوف تاعي دو كوتي وحطيت له شويه الحليب وشويه نسكافيه. اذا ما حبيتوش تجي لا دورور تاعكم فرونسي، تقدروا تحطوا جوست لو جون دوف ان بو دو فاني وتخلطوا وتزيدوا الحليب شويه وتخلطوا كيما تحبوا نتوما. باك لا دورور تاعكم تجي بلو كلير. لهنايا جي بريفير نحط شويه نسكافيه. راني نشبح فيهم لهنايا بالجلجلان. تقدروا نتوما الشبح لا ديكوراسيون تاعكم كيما تحبوا، سوا سكر كيما بكري، سوا دي شوكولا تاع فيرميسيل كيما تحبوا البنات. انا جي بريفير لهنا شويه جلجلان. ما تنساوش aussi الجلجلان il est très riche en vitamine C. Donc
فيتامين سي اي فيتامين دي. دونك de préférence مدوه هنا نحطوه في الكسا، نحطوه un peu partout surtout pour les enfants. C'est très très bon pour les enfants aussi. فوالا البنات هادو لهنايا بعد ما خمرت بور اون دوزيام فوا، قسم ما شعلت لو فوغ تاعي خمرت لي خليتهم لهنايا يخمروا بوندون 15 مينوت. قسم ما عاود شعلت الفوغ تاعي à 200 degrés et voilà le résultat. ودخلتهم داخل الفوغ et voilà le résultat نتاع لي برياش تاعي، جاو ما شاء الله خفاف. الوغ لهنايا خفاف. وش نقول لكم، ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو تاعي. ما تنسوش ديروا جيم، ومرحبا للجدد.